عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، كل عام وانتم حيين بخير وفي صحة ونعمة يا ربي. Donc ربي يكون في عون أهالينا في غزة، ديما في قلوبنا une pensée ليهم، وربي يرفع عليهم البلاء ويقويهم ويلهمهم الصبر والسلوان. والحمد لله بالحق على النعمة اللي عايشين فيها، واحد يتنفس في هواء نظيف مرتاح، ماكل شارب في داره بين أهله وماليه. ربي معاهم إن شاء الله، وبالحق ما نجموا نفيدوهم كان بالدعاء، الله غالب. Donc كيما قاعدين تشوفوا اليوم، donc باش طيبت plutôt اليوم ملوخية نتاع السنة الهجرية الجديده، وتوا باش نبداو في المراحل نتاع الاعداد نتاعها. Donc اول حاجة فوحت اللحم، حطيت ملح، تابل وكرويه مغرفه ونص، فلفل اكحل، فلفل زينه، حطيت الحلو والحار، بعد نص مغرفه طماطم معجونه. هكا وريتكم قداش ثوم، هكاك نتاع زوز مغارف كبار مش معبين ولا مغرفه ونص معبيه. وكملت خلطت الزيت زيتونه هذاك donc في كاس نتاع اكسبريسو والا كاس تاي، وغطيتها وخليتها في الفريجيدير لمدة 6 سوايع كاملين حتى لين رميتها من بعد وقت اللي الملوخية تطيب، باش الفاح الكل يدخل في بعضه. وهوني كيما قاعدين تشوفوا جيت باش نغربل الملوخيه. Donc ال texture نتاعها normalement كيما الكاكاو. 250 غرام خديت ملوخية وغربلتهم باش حليتها من بعضهم الكعابر. وهوني donc زيت، donc حليتها من بعضها وباش نصب الزيت. Donc حطيت 300 ملي زيت زيتونه ومعاهم 200 ملي زيت نباتي، ما زدتش اكثر. Donc نحط الزيت باش نغم الملوخية الكل. نوريكم كيفاش قد كيفاش تجي ال texture نتاعو. Donc خلط مليح باش يتحلوا، كان فما تكعبير ولا حاجة يتحل مليح من بعضه. ردوا بالنا. Donc هنايا حطيتها على النار وقعدت نخلط زيادة باش ما تكعبرليش، كيما تجي باش تعمل العصيده حاسيلو. Donc تخلطها مليح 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 حتى لين تولي تغلي. هنايا donc غليت لي، خلطت الرند. وبعد bien sûr زدت الماء. Donc هنايا زدت عبيت ال bouilloire مرتين، donc نتاع 3 إترات و 4 إترات plutôt، قريب 4 إترات غير 300. Donc صبيت الماء يغلي طول. كان ما عندكمش bouilloire سخنوا الماء على الغاز وصبوه، المهم الماء يلزمو يكون سخون ويغلي. كيما قاعدين تشوفوا نقعد نخلطها في نفس الوقت، ما نهزش يديا باش تحل ذوكم العابر الكل من بعضهم. Donc اصدقائنا المساروه، donc normalement هونية معناتها كهو يخليوها تغلي شوية وهذيك هي الملوخية نتاعهم. احنا ما شاء الله نخليوها الملوخية تطيب سوايع سوايع على نار هادية. Voilà donc خلطتها مليح ومن بعد طفيت عليها، plutôt سكرت عليها وخليتها تطيب. Donc ما شاء الله خليتها تطيب 7 سوايع ونص en tout. Donc هوني جيت نتفقد فيها من بعد ساعتين هيك نقصت، سكرت عليها بدت خليتها تطيب. وهنايا من بعد تعدى عليها 4 سوايع كاملين. وهوني من بعد 5 سوايع donc جيت هكا وريتها لكم كيفاش ما شاء الله قرت زيتها. Donc وليا باش نرمي اللحم. Donc رميت اللحم ومن بعد ما رميت اللحم زدت شوية ورميت كعبه الدقله نتاع مكة المكرمة كيما اللي وريتها لكم البارح في الكسكسي. Donc يقولوا donc حسب عاداتنا وتقاليدنا باش يجي عام حلو، وكيما اللعبة وكاك اللي باش تجيه كعبه الدقله يلزم معناتها ما فماش شكون يختارها، يلزم تجيب الزهر اللي باش تجيه كعبه الدقله comme quoi باش يتعدى عام حلو وعام اخضر. Donc رميت اللحم نتاعي وزدت شللت الشقاله هذيك اللي فيها لفاح ورميت زدت مرقت شوية. Bien sûr شللتها بالماء سخون من ال bouilloire يغلي. هاكا هنايا donc هذاك لفاح بقى صبيت عليه ماء من ال bouilloire نتاع 200 ملي اخرين هكاكا، مش برشا، وصبيته وخليتها تطيب. Donc هنايا زدت خليتها تطيب ساعتين ونص اخرين. Donc كيما قلت لكم 5 سوايع طابت وزدتها ساعتين ونص طابت اخرين باللحم. والمرة الاولى كي تبدا تطيب من غير لحم نسكروا الغطا normal، ما نخافوش ما تفيضناش. اما بعد ما نحطوا اللحم يلزمنا donc تنوريكم كيفاش باش نغطي بالضبط الغطا، على خاطر كي ما تعملوش هكاكا تفيض لكم، معناها خاطر اللحم يخليها تفيض واللفاح. Donc voilà، حطيت العصا هذيك اللوح، مغرفه plutôt اللوح، على جنب هكاكا، وتنوريكم كيفاش خليت فتحه هكا. هذه كل ما تبدا عندكم طنجره باش تفيض لكم تعملوا الفازة هذيا، و bien sûr تبعدوا العصا على شيره النار باش ما تحرق لكمش وما تعمل لكمش الريحه. هوني ما شاء الله تعديت 7 سوايع ونص، ما شاء الله طابت لي بالقدا وقررت الزيت نتاعها. وشوفوا ما شاء الله جات بنينه. نودكم ولا نشهيكم، جربوها طريقتي وما تندموش ان شاء الله. هكا donc شجعوني donc في commentaire وقولوا لي نتوما كيفاش تطيبوها، وما تنساوش تعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديدي مرة جايه. وكهو donc ما بقى لي كان نقول لكم كل عام وانتم حيين بخير مرة اخرى، والسلام عليكم، ونتقابلوا مرة جاية في فكرة ووصفه جديده. بسلامه.